السلام عليكم. النهاردة عاملة وصفة بابكا رهيبة. البابكا دي عبارة عن عجينة بريوش محشية بخليط كده من الشوكولات احنا عاملينه. بس العجينة دي عجينة فظيعة. لازم عشان تطلع زي ما بتطلع معايا بالظبط هقول لكم بعض التفاصيل اثناء الفيديو. اول حاجة المقادير بتاعتي عبارة عن دقيق، خميرة، حليب دافي، سكر وزبدة وبيض وفانيليا. الزبدة دي ساقعة، يعني انا مطلعاها يا دوبك قطعتها 5 دقايق كده واستخدمتها. لو كان الجو حار طبعا طلعيها على طول تستخدميها، يعني انا عاوزاها تبقى ساقعة مش عاوزاها تبقى بدرجة حرارة الغرفة. هنحط الخميرة مع شوية الحليب الدافي وشوية سكر نقلبهم ونخليهم على جنب. شايفين كمية الحليب قليلة جدا وكمان كمية الخميرة قليلة. هتلاقي كل المواصفات أو كل المقادير موجودة في الديسكريبشن تحت الفيديو. بعد كده هناخد دقيق مع السكر ورشة الملح نقلبهم شوية، وبعد كده نضيف بقية المكونات. عاوزة اقول لكم حاجة مهمة جدا. اولا نوع الدقيق ده في المعجنات زي دي، في البريوش او في حاجات اللي بتاخد فترة طويلة من التخمير، لازم يبقى الدقيق بتاعي قوي، بمعنى انه البروتين فيه عالي. لازم البروتين فيه عالي، مهم جدا عشان يديني عجينة زي ما هوريها لكم دلوقتي في اخر الفيديو، او لما تتعجن العجينة هوريكم عاملة ازاي. بضيف بيضة لغاية ما يعني تخلط كويس البيض مع الدقيق. بعد كده هضيف خليط الخميرة، وهعجن بقى كده شوية بتاع 5 دقايق بالعجين. عاوزة اوريكم بس تلاحظوا العجينة عاملة ازاي. في الاول بصوا العجينة عاملة ازاي. اولا هي بتلزق في البولة بتاعتي، لسه ما اتلمتش كويس. هبدأ بقى احط الزبدة 3 4 قطع كده. لما احس انها اختفت ازود كمان 3 4 خطط لغايه ما انتهي من خليط او من مقدار الزبده بتاعتي. وانا خلصت مقدار الزبده، عاوزه اوريكم برضو القوام العجينه عامل ازاي. اولا هي لازقه في الخطاف، ثانيا لازقه في ايدي ومش ملمومه من البوله. انا هفضل بقى اعجن فيها. الخطوه المهمه جدا برضو في الوصفه دي ان لازم اعجن فيها بتاع 10 دقايق بالعجين. لو على ايدك ربع ساعه. بصوا لاحظتوا ان شايفين اول ما رفعت العجان، شوفوا اتزحلقت من على الخطاف ازاي واتجمعت كده واتلمت من البوله بتاعتي. زي ما بيقولوا كده الايطاليين لاستيكو لاستيكو، عامله زي الاستيك بالظبط كده. بتاخد وتدي معاكي، يعني مش مضايقاكي، بالعكس تبقى في منتهى الجمال. الخطوه اللي بعديها بقى ابدا بقى انزلها كده على الكاونتر بتاعي او اي حاجه هعجن عليها. هبدا بقى اجمع او المها كده بايدي زي ما انتوا مش هتشوفوا. شايفين رغم ان هي طريه جدا بس ما بتلزقش في ايدي خالص. كده انا لميتها كويس جدا. شايفين بقى اللمعه بتاعتها، شايفين اللمعه والمطه بتاعتها. تاكدي ان الدقيق ده اولا فعلا قوي وممتاز، زائد انك عجنتيها كويس قوي، وهتطلع معاكي ان شاء الله النتيجه ناجحه جدا. الخطوه اللي بعد كده مهمه جدا. نخمر العجينه دي ازاي. هنخمرها، هنحطها في التلاجة من 4 ساعات ليله كامله. هو ممكن يكون كتير شويه، بس ده طبعا من الخطوات المهمه والاساسيه اللي في العجينه دي. انا لو انت مثلا ممكن بالليل تعجنيها، بالليل تسيبيها تخبزيها تاني يوم بقى تبقى تاكليها فريش كده، تطوي بيها حاجه فريش كده في منتهى الجمال. بعد كده انا هعمل الخليط اللي هحشي بيها، عباره عن زبده وسكر بودر وشوكليت دارك انا مسيحاها على حمام ميه.
الزبدة لازم في درجة حرارة الغرفة، عشان أنا دلوقتي هضربها كويس جدا لغاية تبقى تنعم، تبقى زي الكريمي. وبعد كده هنزود السكر، نضربهم برضو كويس لغاية ما تبقى تدي قوام كريمي كده. وبعد كده ننزل بخليط الشوكولات. مهم جدا ان انا احط الخليط ده في التلاجة عشان يتماسك معايا شوية، عشان في الشغل ما يضايقنيش. بعد كده بقى انا طلعت العجينة دي تقريبا يا جماعة بعد 5 ساعات. انا رحت عملت حاجات في البيت، وبعد كده نزلت جبت حاجات ورجعت، كانت تقريبا عدت 5 ساعات. هبدأ افرد العجينة دي بتاعتي. العجينة دي اما بتتعمل بشكل دائري او بتتعمل بشكل مستطيل او بشكل طولي، على حسب القالب اللي تحطيه فيها. فانا هعملها بشكل دائري، فهطول الرول بتاعي، هطوله شويه. لكن لو انت هتعمليها بشكل مستطيل، يبقى هتعمليها الطول الرول بتاعته قد القالب اللي انت تحطيه فيها. هتشوفها طبعا اعملها ازاي دلوقتي. انا حبيت الشوكليت، ده اختيار، يعني لو عايزه تزودي القيمه بقى او هتديها حد بقى هديه، يعني ايه لازم تعمليها ايه، تخدميها شويه كده. هلف رول وهبدأ بقى ايه اقطعه نصين كده بالطول زي ما قلت لكم. شوفوا الرول طويل ازاي، عشان انا هعملها دايره، فلازم الرول بتاعي يبقى طول شويه. لو هعملها في قالب مستطيل يبقى الرول بتاعي هيبقى اقصر من كده. هقسمها، هحاول نقسمها بقى بالنص، واعملها بقى هضفرها كده كأني بضفر، بس ضفيرة 2 مش 3 ولا 4. ويفضل كده كل ما اقطع امسح الحاجة اللي انا قطعت بيها. طبعا هنسيبها، نغطي عليها وتسيبها تخمر على حسب درجة حرارة عندك، نص ساعة اكتر شوية. المهم يعني يتضاعف الحجم بتاعها شوية. بعد كده هنبدأ ندهنها بصفار البيض مضاف إليها شوية حليب صغيرين مع شوية فانيليا، أو صفار البيض ونضيف لها شوية نسكافيه أو شوية قهوة صغيرين. هنحطها في فرن 170 من 25 ل30 على حسب الفرن بتاعك. المهم تدي ايه، تبقى أحمر كده، لونها أحمر دهبي حلو. مقولكوش بقى على الريحة عاملة ازاي، ريحة فظيعة فظيعة بجد، حاجة كده رهيبة. آه، بصوا البابكا ديت، الاصل فيها ان هما بيدهنوها بشويه كده شربات خفيف زي بتاع البسبوسه عشان تدي لمعه كده حلوه. او ممكن تعملي شويه عسل نحل خفيف بشويه ميه على النار كده، تاخد غلوتين وتدهنيها بيها. بس انا حبيت ارشها برشه سكر بودر، يعني ده اختياري على حسب
ذوقك انت. وحبيت بقى كده اعمل لها شويه تركية كده لطيفة، لو حابة بقى اخدها هدية كده لناس رايحة لهم عازميني على عشوة على غدوة. اربطها كده بشريطة دهبي بقى حمرا، لو هتوديها لهم في الكريسماس او رأس السنة تعملها بقى حمرا كده. وتلفيها كده لفة او في علبة لطيفة كده رقيقة كده بسيطة. حاجة كده في منتهى الجمال، حاجة كده فريش وعاملاها بصنعة ايدك، وحاجة جميلة يعني مش اي حاجة يعني، حاجة رهيبة فعلا يا جماعة. لازم تجربوا الوصفة ديت. انا متأكدة لو عملتوا الخطوات اللي انا قلت لكم عليها هتطلعوا النتيجة دي هايلة. ممكن على فكرة الحشوة العجينة دي تعمل بأي حشوة تانية، ممكن حشوة السينابون ممكن تعمليها بالخليط التفاح المكرمل، هتطلع حكاية جميلة جدا. على حسب ما انتي حابة الحشوة عاملة ايه استخدمي. بس كده الوصفة عندي خلصت. يا رب تكون الوصفة عجبتكم، وما تنسوش لو عجبتك الوصفة ما تنسيش تشجعيني بلايك وسبسكرايب وفعلي الجرس على الكل، عشان لو عاوزة اي وصفة جديدة انا بنزل لك اشعار بيها. اقول لكم سلام عليكم.